اهلا بيكم في تيتك من جديد. النهارده عندنا هنتكلم عن برودكت. تمام، اللي هنتكلم عنه هو كيبورد، بس انا اشتريت 2 برودكتس من ام اس اي. تمام، قلنا نجرب ام اس اي. انا كنت عاده بشتري ايسس، بس النهارده يعني دلوقتي اشتريت ام اس اي، غيرت المذر بورد لام اس اي. كان الكيبورد اللي كان عندي اللي هي الاولى 2098 برضو غيرتها وجبت حاجه تبع ام اس اي. تمام، اول كيبورد اول حاجه الكيبورد الجي كي 50 الاليت. احنا ابتدت تزوم اهي، ابتدت تفوكس. تمام، ده البوكس بتاعها. تمام، وجبت كمان المذر بورد بتاعتهم اللي هي البي 450 الجيمنج الكاربون ماكس الواي فاي، اللي فيها واي فاي وفيها بلوتوث. تمام، بس دي هيبقى الفيديو تاني لان موضوعها كبير قوي مش صغير. الكيبورد بقى هي اللي هنتكلم عنها النهارده. تمام، طيب مبدئيا ده البوكس بتاع الكيبورد الام اس اي الجيمنج اللي هي ميكانيكال. هنلاقي تحت هنا مكتوب بلو، بس هي مش البلو الام اكس السويتشز، مش التشيري ام اكس سويتشز، هي اسمها الكيل بلو سويتشز. تمام، الكيل عامله زي التشيري ام اكس. تمام، بس يعني هما شركتين مختلفتين، كل واحد بيعمل الزراير بتاعته زي ما هو عايز. طبعا الكيبورد اهي ورايا، احنا برضو هنبص عليها حاليا. والاول نبص ايه اللي بيجي جوه البوكس. البوكس طبعا بيجي فيه الكيبورد، بس هي الكيبورد بره، فاحنا هنشوف ايه تاني اللي بيجي جوه البوكس. في دول بيجوا برضو مع البوكس. تمام، دول بيبقوا زرارين بتوع الالت والكنترول. دول بيبقوا اقصر شويه من السويتشز اللي موجوده على الكيبورد. دي عندنا، دي برضو دي عندنا، دي بتشيل بيها الزراير بتاعتك السويتشز عشان تحط بيها اللي جايبينهم معاه. هي بهاندل صغيره كده بتروح حاططها نطلع بيها السويتشز اللي انت عايزها. تمام، وطبعا الكيبورد والمانيول، يعني مفيش حاجه تانية يعتبر في الصندوق غير كده. طيب مبدئيا احنا هنجيب الكيبورد ونبص عليها مع بعض. اهي الكيبورد بتاعتنا الجميله. تمام، انا بقول فيها جميله لان هي فعليا فيها كل حاجه انت ممكن تتخيلها. طيب مبدئيا الرجلين بتاعتها ليهم ام اس اي بيعملوا حركه لطيفه قوي. بص انا هوريها لكم دلوقتي. شايفين الحته دي تنزل وتطلع، فالتعليه بتبقى سهله. طبعا معموله من ناحيتين مش ناحيه واحده اكيد. فدي لطيفه قوي، بتزود. انا معرفش بتزود كام بالظبط، مش ببص كام ملي بتطلع كام ملي. اهم حاجه تبقى ايدك مرتاح. انا بالنسبه لي ايديا مرتاحه. طبعا الصوت بتاعها لو انتوا عايزين تسمعوه، احنا برضو كنا بنعمل اس ام ار. تمام، الزرار بتاعتها ميكانيكال، صوتها ميكانيكال عادي مفيش مشاكل. الكيل ممكن يكون تقيل شويه وانت بتدوس. التشيري ماكس بتبقى خفيفه شويه، يعني وانت تدايس بتحس ان بس كميكانيكال هما الاثنين يعتبروا، يعني هما الاثنين كويسين مفيش اي مشكله. انت على حسب انت بتحب الدوسه الخفيفه ولا القويه، اللي انت تبقى بتدوس بتضغط شويه جامد. بس مفيش مشكله بالنسبه لي، انا كده مريحاني اكتر. طبعا لو بصينا ورا هنلاقي ان هنا في الام اس اي، في هنا الام اس اي لوجو. بس احنا ممكن نشيلها من الكمبيوتر خالص احسن. هتلاقوا هنا في الام اس اي لوجو، لو مش يعني كده ممكن يبان شويه. هنا في الام اس اي لوجو، ده كل ده برشت الومنيوم. تمام، فطبعا مديه البتاع يعني هي تقريبا بتتحرك، بس يعني صعب قوي ان هي تتحرك يعني. وطبعا تقيله ناشفه. عندك طبعا السويتشز كلها
ميكانيكال كلها بتنور، وكلها بتنور لوحدها، يعني كل زرار على حده بينور. ليها سوفت وير تقدر تكنترولو بيها، تقدر تغير من هنا. هتلاقي عندك هنا اللوجو بتاع الدراجون تحت هنا، تمام. هتلاقي اللوجو بتاع الدراجون، بتدوس عليه لو انت مش عايز تستعمل السوفت وير، وتدوس فوق وتحت والحاجات دي عشان تغير الالوان، فوق هنا عشان تعلي، يعني حاجات كده كتيره. انا انصح بالسوفت وير احسن، لان السوفت وير بصراحه الطف بكتير جدا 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 فوق ما انت تتخيله، يعني مريح. الحاجه واضحه، الاوبشنز واضحه. ممكن برضو لو انتوا عايزين تشوفوا السوفت وير بيتعمل ازاي، بس انا هركبها دلوقتي في الكمبيوتر ونحاول ايه مع بعض كده نشوف كام حاجه الكيبورد ممكن تعملها. طبعا زي ما انتوا شايفين كده احنا وجهنا شويه الكيبورد ناحيه سوري الكاميرا ناحيه الكيبورد والشاشه عشان تشوفوا الام اس اي وهو شغال. طبعا انتوا مش شايفين الكيبورد دلوقتي، بس يعني احنا هنبينها لكم. نيجي هنا عند الكيبورد، اخترنا الكيبورد اهي، هي دي. طيب عايزين نعمل حاجه زي كده مثلا، ده اوبشن من الاوبشنز. عندك ممكن تخليها ثابته خالص مثلا. كل ده انا بلعب في الالوان بتاعتها عادي، مفيش اي مشكله. ابلاي، لونها ابيض. عندك لو انتوا بتحبوا طبعا الرينبو، يعني معظم الناس بتجيبها عشان الحاجات بتاعت الرينبو والحاجات دي، طبعا مش قصدي حاجه يعني. احنا عايزين بنحاول نشوف هي دي اللي احنا كنا مشغلينها في الاول، تمام. دي بقى كذا حاجه، يعني ممكن حاجه، ممكن على حسب ما تدوس، يعني ممكن على حسب ما مكانك اللي انت هتدوس فيه هي بتشتغل، يعني بغض النظر. عندك كذا اوبشن تاني. عندك حاجه زي كده برضو انت بتعملها، يعني مش انت بتعملها بس انت بتختارها. بالنسبه لي مثلا ممكن تعمل حاجه زي كده راديو اكتيف، حسب انت بتدوس هي بتنور. في كاستمايز، لو انت عايز تكاستمايز ده اكنك بتلعب جيمز، هنعمل كده. دي لو انت في جيمز معينه بتلعبها بتحتاج الزراير دي، ممكن طبعا تغير الزراير دي وتخليها للحاجه اللي انت عايزها. ممكن ادوس هنا او اخلي دول احمر كده معاهم، دول نوروا، على حسب ما انت عايز فعلا يعني. بس فالكيبورد بصراحه فيها كل حاجه ممكن تتخيلها. المشكله فيها ان هي ما فيهاش مثلا هاند ريست، لو انت ما بتحبش الهاند ريست فالموضوع بالنسبه لك خلاص اتحل. غير كده انا بصراحه مش شايف فيها مشكله. انا نعمل نسync كله مع بعضه، تمام. عندك الثلاثه دول اللي هو ده وده وده، تمام. احنا ممكن نعمل كده، هنلينك كله مع بعض، بمعنى ان كله ينور مع بعض لان هم كلهم حاجه واحده. انا هعمل مثلا رينبو، اوكي. هنشوف دلوقتي، نشوفها بقى بفيو ابعد شويه عشان كله يشوف الفكره ان انت تجيب كل حاجه زي بعض. لو انتوا واخدين بالكم احنا عندنا دلوقتي اللايتس اللي ورا اللي بتنور دي انا عاملها، ممكن اوريكم في فيديو لو عايزين تعرفوا ازاي، ممكن اوريها لكم. عندي الكيبورد بتنور رينبو، عندي الماوس بينور رينبو، عندي المراوح بتنور رينبو عندي الكمبيوتر جوه بينور رينبو برضو. فكل حاجه دلوقتي كده بقت لو انت بصيت عليها من بعيد هتلاقي ان هي كلها بتنور مع بعض نفس الالوان. فدي ميزه ان انت تجيب كل حاجه مع بعض نفس الشركه. لو عايزين تعرفوا اكتر او بيانات اكتر تقدروا تبعتولي او تسالوني في الكومنتات. لو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك وشير، وقابلكم فيديو تاني ان شاء الله.